السلام عليكم. هلا شباب، اليوم ان شاء الله راح نعمل موديل مثل الموديل الموجود في البوتستراب، لكن بكتابة الكود من الصفر بدون استخدام اي فريم ورك. فخليكم معنا. حاليا انا قمت بانشاء بوتوم بهذا الشكل. بعد ذلك قمت بانشاء ديف خاص بالموديل كونتنت، وضفت له الهيدر. تمام. ضفت له الاغلاق، ضفت له الاتش2، وضفت له البادي، الموديل بادي، وايضا الموديل فوتر. حاليا راح نبدأ بموضوع الكستمايز. اول شغلة احنا راح نعمل، خلينا مبدئيا نعمل اخفاء للموديل كونتنت. طبعا راح اقول له display none بهذه الطريقة. بعد ذلك راح نبدأ نعمل كستمايز خاص بالاوبن موديل. ممكن اجي اخذ انا الاي دي هنا واقول له الباك جراوند كلر مثلا ممكن يكون مثلا هذا اللون. تمام. البولدر ممكن يكون 0. تمام. كلر هيكون اف. هنعمل بيدنج مثلا 15 بكسل. تمام. بهذه الطريقة. حاليا خلينا نعمل كاستمايز خاص بالبودي. ممكن نقول له الهايت 100 في اتش حتى يعطيني كامل ارتفاع الشاشة. راح نعمل ديسبلاي فليكس، وراح نعمل الالاين ايتمز سنتر وجستيفاي كونتنت سنتر. وكده احنا عملنا او اظهرنا البوتوم بمنتصف الشاشة. تمام. حاليا راح اقول له كورسور بوينتر حتى يعني يجيب لي علامة الايد بمجرد مرور الماوس على البوتوم بهذا الشكل. ممكن نقول له هنا مثلا 25 بكسل نعطيه عرض. تمام. ممكن نقول هنا بعد 10 بكسل بهذا الشكل. خلينا نعمل له بولدر راديوس نحن مثلا 10 بكسل. تمام. ممكن نقول له مثلا جمالية، ممكن نقول له ماي بوتوم ماي بي تي ان هوفر مثلا. حيكون او حيتغير اللون لنفس اللون لكن بدرجة افتح. تمام. بهذا الشكل. خلينا نعمل له انسيابية اكثر. ترانزليشن 300 ms مثلا ملي سكند. ومثل ما انا شايف حاليا اصبح عندي بهذا الشكل. حاليا شو راح يصير؟ راح اقول له بمجرد الضغط على الاوبن موديل راح يظهر الموديل عندي بنافذة منبثقة مثل البوتستراب. راح نبدأ الآن نعمل كاستمايز خاص بالموديل كونتنت. راح نشيل الديسبلاي نون، راح نظهره مثل ما انا شايف. طبعا تم ظهوره. تمام. وخلينا اقول له الموديل كونتنت راح نعطيه اول شغلة البوزيشن فيكسد. تمام. راح يكون فيكسد على كامل الشاشة. ممكن نقول له ماكس ويدث مثلا 800 بكسل. نقول له باك جراوند كلر اف. تمام. ممكن نقول له بولدر 1 بكسل، او خلينا نقول له بوكس او اوكي خلينا نقول له بولدر 1 بكسل حتى نشوف الحدود. سوليد دي. تمام. هنقول له مين ويدث هيكون 600 بكسل. تمام. بهذا الشكل. حاليا ممكن نقول له ايضا بيدنج 15 بكسل. تمام. بهذا الشكل. ممكن نقول له ايضا في عنا بولدر راديوس مثلا 10 بكسل. تمام. وحاليا راح نقول له او راح نعمل الكستمايز الخاص بالهيدر. تمام. ممكن نقول له بولدر مثلا بوتوم
تمام 1 بكسل solid TTD مثلا. وخلينا نشوف كده، راح نقول له انه الموديل هيدر display flex. تمام راح نقول له align items center، وكده الامور عندي تمام. هقول له انا حاليا السبام كلوز، مثلا موديل هيدر السبام. شو راح نعمل له؟ دوت، عفوا دوت. تمام راح نقول له ميرجن من الليفت اوتو. تمام، او احنا خلينا نعمل الميرج الليفت اوتو للاتش 2 لا الهيدر او لا العنوان. تمام، اذا هقول له اتش 2 بهذه الطريقة. حاليا الاتش 2 اصبح اقصى اليمين. ممكن اقول له فونت سايز مثلا 22 بكسل، ممكن اقل شوية 16. تمام، حاليا انا ممكن الغي البيدنج من الكونتنت الرئيسي، وخلينا نعمل بيدنج للهيدر. هيكون بيدنج مثلا 15 بكسل، ممكن 5 بكسل بهذه الطريقة، خليه 10. تمام، 15 بكسل من اليمين واليسار حاليا بهذا الشكل. ممكن ايضا اقول له باك جراوند كلر مثلا F7 F7 F7. تمام، وممكن اقول له البوردر، او خلينا اعمل overflow hidden. تمام، حتى يبين معي بهذا الشكل. اذا عندي الامور اصبحت بهذا الشكل ممتازة. حاليا انا راح اقول له الموديل هيدر السبام، راح اقول له كورسور بونتر. تمام، بحيث انه لما باجي بضغط بيعمل لي هوفر علامة اليد على الماوس بهذا الشكل. بقى لنا اللي هو موضوع تنسيق الكونتنت البودي. تمام، اذا انا هقول له هنا موديل كونتنت موديل بودي. تمام، هقول اول شغلة بيدنج 15 بكسل بهذا الشكل. ثاني شغلة ممكن اقول له لاين هاي مثلا 2 بكسل بهذا الشكل. تمام، باقي عندي الفوتر، بقول له موديل كونتنت موديل فوتر، وخليني اجيب نفس الخصائص الموجودة في الهيدر، او ممكن اقول له مثلا تكست الاين سنتر. تمام، وهقول له طبعا هو في H3 هقول له ال H3 شو هيكون فونت سايز مثلا 13 بكسل. وحاليا انا طبعا ممكن اقول له الفونت width مثلا، ممكن اقول له 100 او 300 بهذا الشكل. تمام، حاليا انا ممكن ايضا اني اخذ نفس خصائص الفوتر، اقول له كوبي، واقول له طبق لي نفس خصائص الهيدر بهذا الشكل. لكن هنا عملنا display flex، فبالتالي طبعا راح اقول له هنا justify content center بهذا الشكل. وكده اصبحت في منتصف الدف. كده احنا تقريبا خلصنا. ممكن اقول له هنا الغي في الفوتر، هلغي البولدر بوتوم 0 واخليه من الاعلى توب. تمام، حتى يظهر معنا بهذا الشكل. حاليا كده انا خلصت موضوع التنسيق الخاص بالموديل كونتنت. راح ابدأ حاليا اني اخفي هذا الكونتنت او هذا الموديل. بكل بساطة راح اقول له اوفستي 0. تمام، راح نعمل شوية انسيابية، هيكون مثلا 500 ملي سكند يعني نص ثانية تقريبا. الآن حاليا بمجرد ما أنا أضغط على اوبن موديل، تمام، المفترض إنه يظهر معي. خليني أعمل أيضا visibility hidden. تمام،
راح نبدأ الآن في كتابة كود الجافا سكريبت. طبعا بكل بساطة أنا راح أقول له سكريبت، راح أعرف متغيرات var. أول شغلة هتكون my btn راح يساوي document dot get element by id اللي هو الماي btn. يعني أنا قلت له أعرف المتغير، راح يأشر لهذا البوتوم. أيضا أعرف المتغير اسمه موديل، تمام. شو راح يساوي؟ راح يساوي document dot query selector وراح يأشر على الماي كونتنت بهذا الشكل. كده الآن أنا أصبحت جاهز إني أعمل الفانكشن اللي حتسوي لي موضوع إظهار الموديل. بكل بساطة أنا راح أقول له عند الضغط على my bottom add events listener شو راح تعمل؟ بمجرد الضغط عليه راح تطبق لي الفانكشن التالية، تمام. الفانكشن شو راح تسوي؟ راح تضيف على الموديل كلاس. إذا راح أقول له موديل كلاس ليست add، تمام. شو اسم الكلاس اللي حينضاف؟ مثلا ممكن على سبيل المثال نقول له opened، تمام. إذا الآن بمجرد الضغط على my btn راح يعمل لي كلاس على موديل كونتنت اسمه opened. طب خلينا نشوف حاليا. هقول له my content opened، تمام. شو راح يعمل؟ راح اقول له opacity 1 وvisibility راح تكون visibility، تمام. وكده حاليا open مثل ما انا شايف ظهر معي الموديل بدون اي مشاكل. اذا عندي الكود صحيح 100%. حاليا بدي لما اضغط على السبان اللي هو الكلوز هذا، تمام، يرجع يخفي لي اياه. فانا راح اعرف ايضا متغير هنا، تمام، اسمه كلوز. الكلوز هذا راح يأشر على document dot query selector اللي هو كلاس الكلوز. حاليا راح اخذ نفس الكود هنا او نفس الفانكشن، راح اقول له لما يضغط على الكلوز راح تخفي لي او راح تحذف لي remove class الاوبن، يعني طريقة عكسية. حاليا الان اشوف النتيجة مثل ما انا شايف. اذا الامور عندي تمام. حاليا ممكن نعمل يعني حركة جميلة بالنسبة للكونتنت او ظهور الكونتنت. ممكن اقول له ترانسفورم مثلا ترانس من الواي مثلا -100%، وهنا اقول له انه ترانسفورم none. خلينا انا اعطل هذه شوية واعطل هذا شوية. مثل ما شايف هو اعلى الشاشة، يعني في بداية الشاشة لما انا ضفت ترانسفورم ترانس واي، اذا هو نقل لي اياها لاعلى الشاشة. اذا انا الحين حاليا ضفت لاعلى الشاشة، تمام. وراح ارجع اشوف حاليا كيف حيكون معي الشكل. اوبن موديل مثل ما شايف اختفى، تمام، بهذه الطريقة. كده احنا تقريبا بنكون خلصنا الموديل كونتنت. هذا كل شيء. اتمنى يكون الشرح بسيط وواضح. لو كان هناك اي استفسار راسلوني وحرد ان شاء الله على الاستفسارات. يعطيكم العافية.